رئيس وزراء اثيوبيا ابي احمد قدم نظر عن سياسك ناحيه اثيوبيا لكن رئيس الوزراء التقى بالجاليه الاثيوبيه زار امريكا او بيزور امريكا حاليا التقى بالجاليه الاثيوبيه في لقاء مفتوح نظمته منظمه بدر الاسلاميه في مدينه فرجيني اتكلم خلال اللقاء عن حوار دار بينه وبين محمد بن زايد ولي عهد الامارات تعال نشوف ايه اللي دار بينهم و... وايه الحوار ده اللي نشرته صفحه اثيوبيا بالعربي آه آه على تويتر عرضت عليه فكره انشاء معهد اسلامي في اثيوبيا وطلبت منه باي شيء تساعدونا فقال محمد بن زايد نحن معكم بكل شيء وسنقوم بتعليمكم فقال له آه ابي احمد رئيس الوزراء الاثيوبي اما ان تعلموننا فلا حاجه لنا بكم لان الدين ضاع منكم والذي نريده هو أن نتعلم العربية سريعا ونفهم الدين جيدا ثم نعيدكم أيضا إحنا اللي هنعيدكم للطريق الصحيح بعد ما ضيعتم الدين حقيقة ال ال الجملة دي من أروع وأصدق ما بخصوص محمد بن زايد وطبعا محمد بن سلمان تعلمونا إحنا الدين بعد ما ضيعتوا الدين رئيس الوزراء الأثيوبي يقول لابن زايد قال له أنتوا تعلمونا الدين بعد ما ضيعتوا الدين ما تشغلش بالك احنا عايزين نتعلم عربي ولما نتعلم عربي يعني نتعلم دين كويس ونبقى نعلمكم انتم ده جزء من اللقاء اللي تحدث فيه رئيس وزراء اثيوبيا اه عن اه رده على ابن زي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مالك እስላም ሰላም እስላም ራህመት እስላም በረከት ነው ማለት ነው። ሰሞኑን ዩናይትድ አረብ ኤምሬት ከሼክ መሐመድ ቢን ዛይድ ጋር ስንወያይ ኢትዮጵያ ውስጥ የእስልምና ኢንስቲትዩት መጥፈት እናስባለን ምን ታገዘናል አልኩት ብዙ እናገዛችኋለን ምን ትፈልጋላችሁ ማስተማር ምን እናስባለን አይ እንድታስተምሩን አንፈልግም እናንተ ዲን ጠፍቶባቸዋል እኛ እያሰብን ያለ ቶሎ ቶሎ ብለን አረብኛውን ተምረን እናንተን አስተምረን ለመመለስ ነው አልኩት ما انت يا ابن زايد لا هتعلمني الاسلام جامده قصف الجبهه قال يقولي علموا الدين ده الراجل لسه حالف للسيسي انه مش هيضر مصر تيجي تقوله له هعلمك الدين هيقولك لك إيه؟ يعني السيسي ضمنه يجي إيه؟ ابن زايد يشكك في تدينه المفروض كان حصل تنسيق بين العصابه وبعضيها السيسي قال الراجل ده ثقه وحلف